بالشمس دليفري، ليش يحرقني الشمس؟ اليوم اصلخ اموت دليفري. بابا، وش بيش؟ تعال. عوفني لا اقتلك. شكو؟ ايش بيش بابا؟ شو تسوين انا؟ انتظر دليفري. إيه؟ هرقني، هرق وجهي، لا إيه؟ ساعة، لا ساعتين، لا هو 3. انت وجهك محرق، الله حارقه يعني. الو، رحمه لوالديك، ترى الشمس صمتتني صمت، ما حد طلع لي بالباب، انا واقف له بالباب، غير واقف لك على الموقع، ماكو احد طلع لي. يلا رحمه لوالديك تكون سلق السلق، يلا منتظرها. تقول لي بنقالي، هي مال بنقال. انت ابو دليفري، اليوم اصلخ، اليوم اشرب دمك. شكو؟ اليوم اكل دمك. اليوم شو اسوي بك اليوم؟ بس اوقف، بس اوقف، ايش بيك؟ اوقفي، من انتي؟ انا بنغالية. يا انت بنقاليه؟ اي. لسه لي ساعة واقف هنا أنا. ماما مالتك تقول واقف لك برا وانا واقف هناك، دباعي هيجي. وين لك؟ لا، اصنطك صمت هسه، غير اخليك بالصندوق. باعي، انت هاي تشتغلين يمها غير؟ إيه. دهديني، هاي تشتغلين يمها لو الزمها الا ملصها ملص. تعال اخذ ليش الطلب. تحكي على ماما؟ يا ماما، تاخذ الطلب، تعال.